نقول السفر الغاصه. اي. اذا هم الحين بيتغدون. اي. شلون غداهم؟ اول الدشه ماخذين إيه. وياهم ذبيحه، لكن قاعدين 4 اشهر تخلص الذبيحه. باجي يعني وقتهم بالغوص كله على السمك. ساعات خشب العدان ياخذ وياه ساليه ينشس، طاروف. اما لا، الخشب اللي تغوص بالهيرات العالية قراقير. وهم يقطون السن، يرمونه، يقطون اربع خمس قراقير يحطون فيها فلقه المحار. فلقة المحار ببطن القرقور. بطن القرقور. ليبرخوا وسحبوا السن. لا يمرخوا، سمعتوا؟ ايه. زين، يطلعون القراقير واليدام من القراقير، وهناك مذهب الطباخ. وتقول مذهبين. الصفريه هناك فيها المحمر. راكبه على السريدان. على السريدان، شود ناضي من الضحى. شنو هو؟ اللي هو المحمر، وينجبون المغرب منقص. الله، المحمر مسوينه على مريس التمر. على مريس التمر. مو على دبس. لا لا، مريس التمر. الله. زين، وينجبونه يحطونه بمناشب. صفايح كذي من حطب. انزين، يقط النقص، وعندهم مكاسير يكسرون العيش. ايه، منقص العيش. منقص، اي. ويكسرونه، وهناك السمك المشوي. اي يابا. شعاري، شحاثيث. اللي موجود. ينم، بزيمي، اللي ملقطينه من القرقور. ولا بعد كان حصلوا لهم هامور. يا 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 يا. قصصوه وكبسوا عليه. اي يابا، جزاك الله خير على هالمعلومه الحلوة في طبخ اهل الغوص بالخشب او الشواعي او الابوام اللي يغوصون فيها.